السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. ما قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم، كيما العادة ما نبداوش كلامنا غير بالصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى. واش راكم خياتي؟ طمنوني عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. الف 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 مبروك للمشتركات تاعي اللي فرحوا وفرحوهم ولادهم عفوا بشهادة التعليم المتوسط. والله غير فرحت لكم كامل، كتبوا لي باللي ولادهم جابوا ال BEM. ربي يفرحكم ان شاء الله بيهم، العقوبة للباك ان شاء الله، واللي ما داوهش معليش، العام الجاي ان شاء الله. انا عندي بنت اختي ما داتوش، معليش خياتي، العام الجاي ان شاء الله يدوه ويفرحوا كما يقولوا في الاعادة افاده، معليش ماشي ما خلصتش الدنيا، عادي ان شاء الله. شحال من واحد هكذا عاود وكامل، ودوكا الحمد لله راه في اعلى المراتب، ما فيها حتى حاجة. ماشي معناتها كي عاودوه معناتها خلصت الدنيا، العكس. ما تفرصوش خياتي على ولادكم، بالعقل برك، هذه هي، كل واحد والقدرات تاعو. المهم جبت لكم شوية طاقة ايجابية هنا. انا تبكرت يا البنات، tellement شبعت النوم البارح في الليل، حسيت روحي بلي صح رقدت. شفتو الانسان كي يتعب بزاف يخرج يدور منا يتعب، على بالكم طحت KO وحسيت بلي صح التعب هو الراحة. imaginez البنات من اللي نوض وانا مريحه مريحه مريحه، راحة على راحة، التعب النفسية والله العظيم نفسيتي عيات لواحد الدرجة. من ذاك 3 ايام طريق ما نوش من الفراش، ما كاش زعما الشغل هذاك الكبير، وحنا نشوفوا شوية تاع سخانه برك ما يهوناش نخدموا شغل، يعني غير هذوك الروتوشات يا ربي شغل تاع نص ساعة ولا ساعة. mais كي تحسي روحك تعبتي يجيك هذاك النشاط، سبحان الله من عند ربي سبحانه. وعلاه يقولوا التعب دواء. والله العظيم يا البنات tellement تعبت وريحت، حسيت بروحي باللي شبعت النوم، نوت en forme. كيما راكم تشوفوا هنا كانت ريتاج مازالها راكده، واليوم دالتها تاع الكوزينة، mais استنيتها مكتة تنوض، استنيت شتها باللي ما راحش تنوض بكري، خليتها رقدت وليت دخلت انا لهذه الكوزينة قلت نقيها، malgré هي تغسل الماعن تمسح ال potager تمسح الطابله، mais ماشي هذاك الشغل كيما تاع واحد كبير. اليوم سييت نقصت هكذا حاجات في الكوزينة، يعني شوفوا défouler في الكوزينات هذو équipés البنات، دوك نوري لكم يعني الكوزينة بجزء منها باش تشوفوا باللي هاد الكوزينات équipées ما تخدميش شغلك à l'aise. ما نكذبوش على بعضياتنا خياتي، ما كاش كيما ال potager وترمي الماء بالباسينات والتياوات هذه. شوفوا هنا رغوه تحكيت راني نشف بهذا الشيفونه، نحيت كامل هذيك الرغوه الموسخه به، ومن بعد نرش غير بشوية تاع الماء. ما نقدرش زعما نرمي الماء هكذا بزاف ولا يدخل لي تحت الفرن ولا يدخل لي بين كما يقولوا اذا كانت شوية فتاحي صغار يدخل الماء داخل les éléments ومن بعد يتنفخوا ويولوا كارثة، يولوا يريحوا بزاف مشاكل فيها. فهمتوني البنات؟ على هذه نمسح ونغسل في هذيك الشيفونه، نمسح ونغسل في هذيك الشيفونه، ومن بعد نرمي لها شوية تاع الماء ونخلي هذاك الماء ينشف وحده باش تمد لي هذيك la brillance، هذاك اللمعان في الحجرة تاعي. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. يعني باش تخدمي شغلك هذاك الشغل اللي نحبوه حنا الجزائريين، الرغوه والشيتا والتزرزيق، والله ما نقدر يا البنات، surtout في داري. اذا رميت الماء في الارض البيبان يتنفخوا، اذا رميت الماء في الارض يروح لي تحت الماء يتنفخ، كل حاجة تتنفخ كيما انا منفخه. المهم خياتي والله العظيم غير نخدم شغلي بلا حذر. المهم ما كاش كامل هذاك التزرزيق الكبير، الماء ترمي في الارض عادي، mais ال potager اذا قاس شوية تاع الماء ودخل الماء بين هاد الحفاري وراح للادراج، عارفي باللي الكوزينة تاعك بح، يعني تتنفخ وتولي تبهديله. المهم ما كاش كيما اللوح، يكذب عليكم يا البنات، ما كاش كيما اللوح. وهنا خلاني قفة بلا يدين تخسر لي يا البنات والله العظيم. البارح كنت عجنت فيه شوية تاع المسمن، ومن بعد ما حبش نفتح لي فرصيتو، ايبا ولات هذيك اللي تعجن ما تدورش، معناتها طاحت تكسرت. شوفوا نفرصيه باش ينفتح، كانت تكسر لي. ومن بعد شديت غسلته كامل مسحته هكذا. العشية ان شاء الله الزوج تاعي يديه اللي يخدموا لي، ما نقدرش نستغنى عليه يا البنات والله نحبه بزاف. شوفوا من داك ما نستعملوش بالشهر شهرين، mais كي تتخسر لنا الحاجة تبان لنا 100 حاجة نحبوها نحبو نديرو فيها، ما على باليش ولا فيا انا هاد الطبيعة ولا نتوما، غير تتخسر هذيك الحاجة يحلى لنا طياب، يحلى لنا شغل فيها. نقولوا لو كان لما تخسرت راني درت في هذيك الحاجة، راني درت تحلية، راني درت هذه، وانا شحال عندي ما استعملتوش، mais نحبو كي يكون يمشي ما نكذبش عليكم. المهم وجدته له، ما نخليهش هكذاك حابس برك. الحاجة اذا طولت ما خدمناهاش عرفوا باللي ما تنخدمش. وهنا ال rideau تشفاو يا البنات شحال عندي من اللي قلت لكم نحي، فايته شهرين وانا كل يوم نقول له نحيهولي، دقيقة العشية غدوه، المهم وانا قصيرة ما نلحقش. ايبا شديت المخاد فوق الكرسي وطلعت، كان الصفر يا البنات، شوفوا هما ماشي مسخين ولا على جال ما نتوشوش بيدينا، من الغبار وحاشاكم الذبان هو اللي يخليه مسخ. الابيض يا البنات كارثة، يعني البقع الصغار يبانوا شوفوا. المهم نحيته، طلعت فوق المخاد عافرت معاه ونحيته، ما قدرتش نستنى، دائما نشوفوا هكذاك مسخ نحيهولي، ومن بعد من ذاك انا ننسى ما نقولوش نحيهولي. اليوم ولا غير طلعت وحدي ونحيته. دوك نوري لكم البنات طريقه الغسل تاعو شحال ساهل على جال المشتركات بزاف داروا هذه النوعية. شوفوا يا البنات ما نغسلوش بالعامين، ما نكذبش عليكم، ما نحيش بالعامين، ما يتوسخش، يعني يرفد برك شوية تاع الغبار. هذا ما كان. شديت هذيك الثلاجة اليدين تبرقيع، حكيتها كامل بالحكة كتكون رطبه ولا بالبونجا، ونحب يا البنات نشللها بالماء وما نشفهاش، نخليها كما يقولوا تنشف وحدها، تبقى كما يقولوا هذاك اللمعان فيها on dirait جديدة. دوك تشوفوا يا البنات والله دائما ندير لها على برا هكذا لداخل، ما نرمي لهاش الماء، mais على برا نحي la prise ونحب هكذا غير من الفوق هكذا نجوز رغوه ونشللها بالماء ونخليها تنشف وحدها، ومن بعد نشعل الفريجيدار تاعي. شوفوا يا البنات تولي تولول الله يبارك. نحب انا هكذا الحالة تنشف وحدها، ما نحبش تعرفوا الشيفونات من ذاك يخلوا les traces. المهم خياتي شديت هذيك الارضية، نحيت هذاك الماء اللي دفق لي من الثلاجة اللي كنت سيقت كامل كوزينه تحت الطابله، يعني درت لها رغوه بالطبع. وانا هذه العملية كما نقول لكم دائما ما نديرهاش، دائما نعجز يا البنات، الدار كبيرة الله يبارك والله غير نعجز. المهم مرة في السمانه، مرة في 10 ايام اللي نرمي لها الماء، هذاك التجواز تاع دائما من ذاك نهار بنهار ولا اللي نجوز لها. المهم هنا كنت بردت فيها قلبي يا البنات والله العظيم، نقيتها بالطبع كما قلت لكم. الراحة يا البنات هي اللي دير المشاكل، هذاك القعاد والتليفون طلع وهبط نهار كامل نهار كامل وانت مريحه حتى يوجعك ظهرك من الراحة، هذاك هو المرض الكبير. mais التعب كي تتعبي ترقدي كما يقولوا تشبعي النوم، تحسي باللي صح تعبتي، والنوم جاك بالتعب ماشي بالراحة. المهم خياتي كنت نقيتها كامل، فت في الكوزينة كانت هذاك وين ناض التريتاج، نقيت الكوزينة غسلت الماعن. imaginez واش طيبت اليوم في هذه السخانه يا البنات، دوك نوري لكم تضحكوا شوية عليا. وواش décidit، خلاص décidit من نهار تاع اليوم رانا واش من شهر رانا، ما حبيتش واش من نهار رانا واش من شهر رانا في جوان، والله ما على بالي la date شحال. المهم décidit نعود نغلق الكوزينة باش نشوف كيفاش راهي تتوسخ وعلاه راهي تتوسخ وشكون راهي يوسخها. ما عنديش دراري، ما عنديش اللي يدخل ويخرج، ما عنديش ضياف بزاف، منين راهي تتوسخ، شكون راهي يوسخ لي ال potager الماعن يا البنات، والله غير نصيب الماعن واش نحكي لكم. ايبا قررت نعود نغلقها باش نشوف شكون اللي راه يدخل، اللي نقول له انت اللي حطيت هذيك المغرفه هنا، ولا انت كليتو ما شللت مغرفتك، ولا حطيت هذه يقول لك ماشي انا، غير هي وباباها وراهم دايرين فيهم، دايرين فيا رايهم. ايبا قلت نغلقها ونشوف شكون راه يوسخ. المهم كنت غسلتها ونقيتها فحفحتها، كي نقول لكم يا البنات شميت ريحه تنقى. والحاجة الاهم انا ما نستعملش les produits بزاف، عندي غير هذاك فور اكسبريس وجافيل، هذوك الكثرة تاع les produits يا البنات والله ما عندهم حتى معنى، هذوك اللي يديروا في الثلاجة، هذوك اللي يديروا في الارضية والتلميع ما كاش كامل منهم. النظافة هي كي تدومي على الحاجة، كل يوم تنقيها كل يوم تنقيها، ما تحتاجش هذاك كما يقولوا هذوك les produits كامل، فهمتوني. انا نستعمل البنات شوفوا ايزيس الاومو الارضية نغسل به حاشاكم les tapis وكامل، جافيل وفور اكسبريس وصانيبو، هذوك les produits زيادة وكامل والله ما نستعملهم. المهم شوفوا راكم تشموا ريحه تنقى ولا ماكوش تشموا؟ شموا معايا شموا والله يا البنات غير سبحان الله، العمل عبادة، ربي سبحانه قالها العمل عبادة. المهم نقيتها مسحتها، عاود فرجتها عاود مسحتها، عجبتني النتيجة وانا نشم ريحة تنقى. شوفوا ما نخزرش فيها انا نشمو. بالك من ذاك تكون حاله كل حاجة في بلاصتها، mais نشم حاجة بلاصة فيها عفسه anormale، يا غبار يا كاش عفسه ما ترمت ولا نشم انا ريحه تنقى. المهم جوزت لها كامل، خليتها نشفت، ومن بعد خرجت منها. كانت ريتاج ناضت قهوتها. يعني شوفوا الروتين يا البنات، الانسان ما راحش يصور لكم كلش. شوفوا الحالة كيفاش راهي خارج الكوزينة. راكم تشوفوا هنا كانت ريتاج ناضت، غسلت، صلات، راهي ترفد هي فراشها، وانا نروح لفراشي ونعطي لها تكمل هي الدار. انا غلقت الكوزينة، ما كاش اللي يدخل ليها غير وقت الماكلة باش نشوف شكون راه يوسخها. المهم خياتي والله يحب من ذاك نحب نهضر معاكم بعفويه، ومن ذاك شوفوا نسجل الصوت ونعاود نحي على جل كاين اللي يفهم كلامي كاين اللي ما يفهمش. والله من ذاك الانسان يتحسس. نحب نقصر معاكم بعفويه، نحب نقول واش كاين في قلبي، هكذا الكلام من ذاك يجي وحده. المهم خياتي هنا شوفوا غلقت هذيك الكوزينة، هذه دائما هكذا مفروزه ما ندخلوش ليها البنات، دائما هكذا نغلقها نخليها تتهوى ونحولها غير شوية تاع الغبار، كاش حاجة من كاش رتيله كاش درموميه، ونخرجوا منها. شوفوا خياتي ال rideau واش كيفاش ينغسل. ال rideau نديرو غير في الماء، ما نحكو ما نمسو الماء وشوية تاع الاومو، ونخليه يا البنات مده تاع نص ساعة ونشلو بالماء ونحطو فوق كرسي، نحطو دوك نوري لكم كيفاش حطيتو. 10 دقائق ينشف ونشريه، فيه غير الغبار، حتى اذا حكيتيه بيدك زعما كرفستيه كي تعاودي تركبيه يبقى هو هو، معناتها ما راحش يتكرفص ولا يتقطع ولا. والله يا البنات شوفوا شحال عندي من عام وانا به ما شاء الله. هنا شوفوا راني نصور لكم ريتاج ضد التصوير، يا لو كان يدها ما تحبش تبينها، ما فهمتش علاه. نحللها يا بنتي والو، نقولها كاين بنات راهم يتبعوك صحاباتك يشوفوك والو. المهم انا كنت دوشت رحت لشمبرتي، ريحت شوية حتى كملت هي كامل هذاك التزرزيق، نشفت الدار، كملت هي دوشت ودخلنا للكوزينه. شوفوا يا البنات واش طيبنا، واش طيبت، تشهيتها لو كان ما كليتهاش نموت. ما فهمتش الحاجة اللي راني نشوفها نتشهاها. ما يروحش بالكم لبعيد البنات، دوك نبدا نلقى في التعليقات مبروك مبروك، ما كاش هاد الحاجة نتشهى انا في الماكلة نتشهى. في هاد السخانه طيبت اللوبيا ودرتها حره ودرتها ثقيلة، جات بنينه بنينه يا البنات عسل، surtout كي ديروها باللحم تاع الكبش بنه واحدة اخرى. المهم اكليت شبعت وخرجنا. اليوم كانت عندي خرجه، صورت لكم غير بعض المقتطفات هكذا واش لبست، والمرة الجاية الفيديو جاي باذن الله في القناة الثانية وين رحت، فيديو بزاف شباب يا البنات، نحو شي على خاطركم معايا باذن الله. شهيتكم في الجنة خياتي كيما راكم تشوفوا، مازال لا فيديو طويل، مازالو طويل مازالو طويل. اليوم درته لكم طويل، حبيت نهضر حبيت نقصر. هنا بعد ما كملت هذيك الطبسي تاع اللوبيا نشرب هذاك ال détox تاعي، نخربها في الماكلة ومن بعد نشرب الماء بالخيار. والله العظيم غير من ذاك نضحك على روحي. المهم اكلينا شبعنا والله يا البنات، غير جات على قلبي عسل. تعرفوا واش معناتها عسل؟ كون ما حاش نتعشاو في الدار هذيك هي، قلت هذوك زوج معنات ما نخليهم اليوم، قلت نغسلهم باش ما يتلايموش ويبقاو هكذا يابسين فوق ال potager. الحمد لله تغدينا وكملنا. كيما قلت لكم البنات، قولوا لي اذا حل مليح هذه تاع نغلق الكوزينة باش نشوف ولا راهي تتوسخ وحدها، على جال غير انا وريتاج وتضل تقول لي ماشي انا اللي جبت الماء من فريجيدار، نعمر 50 قرعه ما نلقى حتى قرعه في الثلاجة. الكيسان تاع الماء كامل مسخين. ايبا قررت نديرها لهم كاش يومين 3 ايام، نغلقها ونشوف شكون راهي يوسخها، ولا انا ولا هما. دائما نهددهم نغلقها وما نغلقها ما والو، والفتها دائما مشرعة. المهم خياتي والله الشغل هذا ما يخلص. شوفوا انا كملت مسحت غسلت هذوك الماعن، والله يا البنات ما نزيد عليكم هضره كيما راكم تشوفوا، نقيتها خرجت la poubelle حاشاكم على جا ما حاش نزيد ندخلها من الغدا، ما حاش نزيد ندخلها حتى العشية ان شاء الله ولا الغدوه. المهم نقيتها bien، انا مازال ما خرجتش منها. شوفوا يا البنات دوك تشوفوا الصبر دقيقة برك. تا المهدر تعييت مازال ما خرجت منها، قالت لك ريتاج نزيد اللوبيا. راكم تشوفوا. ومع الاول كي قلت لها نطيب اللوبيا قالت لي ما ناكلهاش وسخانه وانا ما نحبش هذه ما نحبش هذه، اكلات طبسي معايا. غير كملت الكوزينة قالت لك ماما نزيد اللوبيا عجبتني، قلت لها والله ما نخليها لك في قلبك يا بنتي، كولي تشبعي كما يقولوا، ما بيت كاين كولي. mais انا جيت نخرج منها الماعن ما يخلصوش. المهم عرفت باللي ال défaut فيا ولا فيها الله اعلم. المهم الكوزينة الماعن فيها ما يخلصوش. شللت هذاك الغراف حطيته للطرف، on sait jamais يزيد كش واحد يزيد ياكل منها. حطيت لها طبسيها مغرفتها وخرجت منها ما قبل ما يزيدوا يولدوا هذوك الماعن. والشيفونه يا البنات لازم تتشلل وتتنشر، على جال اذا بقات فوق ال potager كما يقولوا تنشف وهي مطويه تفوح. هذه هي خياتي. المهم هنا كنت جبت لها مساك باش ما تطيحليش، وهنا جيت كنت خارجه يا البنات، حبيت نشارك معاكم هكذا مقتطفات. la vidéo الجاي راح يكون بزاف شباب، نديكم معايا وين رحت وين نخليها لكم، نخلي لكم تستمتعوا معايا ان شاء الله في la vidéo الجاي باذن الله. المهم هنا كنت درت لكم شوية تاع الريحة هكذا فشفشتكم كامل، وجدت معاكم. تعرفوا الصيف يا البنات ما نحبش ندير maquillage surtout fond de teint مع العرق وكامل، نولي كي ال clown. المهم غير شوية تاع الغسيل و brillant à lèvres والانسان يكون نظيف، هذا ما كان. ما تنسوش stick يا البنات، stick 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 déodorant لازم. المهم كريمة الترطيب ولا تاع الشمس. ومن بعد خرجت هنا la vidéo الجاي ان شاء الله نشارك معكم وين رحت وكيفاش جاز نهاري. على بالي بلي تستمتعوا معايا ان شاء الله. هكذا من ذاك الانسان يخرج، من ذاك يريح في الدار كل نهار ونهارو. المهم خياتي ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo، ما نكونش طولت عليكم بزاف، تكونوا ديتوا يا لو كان فكرة صغيرة. تهلاو في روحتكم في صحتكم، مع السلامة.